تخيل معايا تجي الصباح للطوموبيل وتلقى المراية مفرقعه، ياك؟ ولكن السبب كيفاش وقع لها ماشي شي واحد داز وضربها ولا شي واحد نقولوا بالعاني، لا، السبب غيصدمكم الاخوان، وهي اللي وقعت لي. الزجاجة هاد المراية هادي électrique، كاين واحد النوع ديال العساسه، الله يسمح عليهم، شنو كيعملوا؟ كيجيو لهاد المراية هادي كتكون مفتوحه، شنو كيعمل؟ كيدفع عليها تفتح. بحال دابا نعطيكم مثال، غادي نجي لهادي هاد المراية هادي، هاي شوف، هو ملي كيدوز زعما شنو كيجيب له الله؟ كيجيب له الله بان غادي يشدها. ملي كيدفع كيطرطق لها واحد mouillé هنايا، اللي كتدفع بالجهد كتطرطق. كاين اللي عندهم هاد المرايات هادو électriques، ولكن شنو كيكون عامل لهم؟ كيكون désactivé هم باش ما يبقاوش يتفتحوا ويتشدوا. انا باقي غادي نوريكم هاد الطريقة كيفاش انكم désactiver اللي عنده المرايات électriques. ولكن ملي غادي تجي انت، ها شوف دابا هذه كيفاش رجعت، شتيها؟ يعني كتلعب بوحدها، ولكن ملي غادي تجي انت وتدفع عليها كتطرطق. فهمتوا الاخوان؟ دابا عطيوني عقلكم، وهذا message كنتمناه يوصل لاي واحد خدام هاد المهنة هادي، يتفرق على هاد المرايات ديال عباد الله. حتى ملي كدوز كتدفع عليها كيتهرس لها واحد ال mouillé هنا. الا تهرس لك هاد ال mouillé هذا هنا صافي، الله يخلف، الله يجعل شي بركه. هاد المراية هادي خصها تمشي يا اما تبدل لها ديك ال frein، ولا ما لقيتيش خصها تبدل كامل. فالله يرحم الوالدين، اي واحد كيسمع كيتفرج هاد الفيديو هذا يعطيو اتساع، يعطيو اتساع. دابا هادي في الطريق شنو غيبقى يوقع؟ غير غادي تقلع، ماشي ضروري تجري، غادي تشبر غير الطريق ديالك، يعني بواحد 40 50 كيلومتر غتبقى الزجاجة كاملة كتجازع، كتمشي اليمين وتجي. واش فهمتوا؟ ف كنتمنى من الله تكونوا فهمتوا هذه القضية هذه. وهذا كما قلت لكم، اي واحد خدام هاد المهنة الله يعاونو، بالعكس راه هما اللي كيحضيو الطوموبيلات وكيحضيو كذا، والله يسهل عليهم، ما كنقولوا لهم يعني شي حاجه. ولكن حاجة بحال هيدا الاخوان، ما كما كنقولوا ضرب وقيس، جيتي ترد دفع شتيها يعني عاصية ما تزيدش تعنتت معاها، تعنت معاها طرطقها. ماشي هي واحله واقفة وانت كتزيد. ها غادي تجي، نعطيكم غير مثال بسيط، ها غادي تجي لهنا، غتجي غير لهنا وتدفع الدفعة الاولى شتيها مزيانه معاك مزيان، ولكن ماشي تبقى تدفع تطرطق، لا، ها غير بالعقل صافي، جرب مرة واحدة تكي تكي شتيها لاصقه عطيها اتساع، كيكون عند ال frein ديالك كيمشي بالضوء، يعني ملي غادي تشد اولا غادي تفتح راه كتخدم من راسها. فهمتوا؟ الله يرحم الوالدين، كنتمنى من الله يعني هذه المعلومة هذه وهذه النصيحة هذه توصل لك الناس هادو اللي كيخدموا هذه الخدمة هذه، يعطيو اتساع لهذا الشيء هذا ديال عباد الله ويحضيو. راه عندها غير frein، ماشي ما غتستحملش ديك الجهد اللي غتضربها بها انتينا، ما غاديش تستحملو بصفة نهائيه. اذا كيف ما قلت لكم، اي واحد وصل له هذا ال message هذا بغيتو partager، يعني يوصل للناس اللي خدامين هذه المهنه. وهذا ما كان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.